بعد الكثير من القيل والقال حول قضية مدافع الوداد البيضاوي يوسف رابح، نشر مسؤول التواصل لفريق الوداد محمد طلال صباح اليوم الأحد عبر موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك تدوينة كذب فيها الشائعات التي تقول إن لاعب فريق الوداد البيضاوي يوسف رابح لديه 4 إنذارات، وشارك يوم أمس السبت في مباراة فريقه الوداد ضد نهضة بركان، المباراة التي كسبها الفريق الأحمر بهدفين مقابل لا شيء على أرضية مركب محمد الخامس. وكتب طلال في تدوينته: يوسف رابح لعب أمس المباراة وفي جعبته فقط إنذار واحد ووحيد، مبروك 3 نقاط. وفي رسالة وجهها لجماهير الوداد قال مزيدا من المساندة من ملوك المدرجات في المباريات القادمة، ووجه لهم رسالة أيضا وقال: بكم ومنكم نستمد قوتنا، وضرب لهم موعدا في مدينة خنيفرة.